اخوان، صباح الخير عليكم متابعين اوفياء والمشاهدين. جمعة مباركة. عرفت بلادنا امطار الخير ولله الحمد بمناطق وزان، سيدي رضوان. اللهم لك الحمد ولك الشكر على هاد النعم. خير تبارك الله. بدات مباشرة ورا الفجر لحد الآن، هذه هي 10:30 ومازال الخير الحمد لله، اللهم لك الحمد. ها انتم شاهدوا معنا الأجواء. هنا كنعمروا هاد البانيو باش كنعمروا البواده، باش كندخروا شوية ديال الماء. هذاك راه هو البرميل الكبير، هذاك راه كيحتوي على واحد 240 لتر من الماء، حتى هو كنخزنوا فيه الماء. وهذه هي الشجرة، هذه هي الشهديه، وهذه هي الشجرة ديال الليمون، اللهم بارك، البرتقال، النافيل. كما كتشوفوا حتى هي كتشبع ماء. وهذه الشجرة ديال حتى هي كما كتشوفوا ديال المزح، حتى هي اللهم بارك، ها هي جا فيها الخير والبركة. وكاين حتى الشجر ديال الزيتون كما كتشوفوا، الشجر ديال الزيتون على مناطق جبلية كي دايرة، ها هي. هاد الشجر عندنا عاوتاني لداخل الدار، هذا حتى هو الشجر ديال البرتقال كما كنكبر من بعد ما زولناه طلع. هادي الورود ها انتم، هذا من بعد ما زولناه طلع كبر وخليناها هو، اللهم بارك. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان، يلا دعمونا بالاشتراك في القناة نكبر بكم، وديروا لنا لايك وبارطاجيو معكم، وجمعة مباركة. نخليكم مع هاد الاجواء. ها انتم شوفوا اللهم بارك، شوف الجو كي داير، شوف تبارك الله، شوف ديك السيارة غادية، راه هي ديك السيارة ان شاء الله، اللهم بارك. شفت الله يزيدنا من فضله. وتحياتي لكم وجمعة مباركة مرة أخرى، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء مرة أخرى، مع السلامة.